I'm here in the Morrab subtropical gardens, and as you can see, it is alcohol-free zone. ما شاء الله. أنا في حديقة موراب في منطقة بنزانس في كورنوال. حديقة جميلة جدا، فيها أشجار مختلفة. ونصيحتي أي رحلة في بريطانيا، أي رحلة حتى لو كانت في الصيف، لازم يكون معاكم جاكيت للمطر و جمبر، يعني ملابس دافية لأنه شتي. هذه الحيوانات اللي ممكن تجدوها هنا في الحديقة. ممكن أن تجدون butterflies، فراشات، moths، فراشة كبيرة، insects، حشرات، toads، ضفادع صغيرة، squirrels، سنجاب، kingfisher يمكن نوع من الأسماك، spiders، عناكب، the rest I don't know، blue tits. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا بجمال الأشجار اللي في الحديقة هنا. إذا حابين تحطوا لي أي كومنت، تعليقات، فين تحبوا تزوروا أو أماكن ممكن أكون زرتها من قبل، بليز دو، تفضلوا حطوا، اكتبوا تعليقاتكم أو أماكن مفضلة أنتوا زرتوها وممكن أنا أستطيع أن أذهب وأزورها كمان وأصورها لغيرنا. شكرا للمشاهدة.